زي ما اتفقنا هنتكلم على التركيبات، بس خليني افكرك ان احنا اتفقنا ان احنا هنحافظ على الاسنان الطبيعيه قدر المستطاع، وهنخلي الخلع دايما حل اخير، وكل ما كان في فرصه انك تحافظ على السن الطبيعي ده هيكون احسن بكتير من اي تركيبه او حتى زراعه مهما كانت شطاره وكفاءه الدكتور. بالاضافه كمان ان انت لو حافظت على السن الطبيعي ورممته وعالجته هيكون اوفر بكتير من انك تخلع السن وتعوضه بتركيبه. طب حصل اللي حصل وفي دلوقتي عندك ضرس مخلوع، هل لازم تعمل بعدها تركيبه على طول؟ وهل اصلا لازم تعمل تركيبه ولا ممكن تعيش حياتك كده وخلاص؟ في الاول عشان اجاوبك على السؤال ده خليني اسالك واحنا ليه اصلا بنعمل تركيبات؟ واحد ممكن يجاوبك ويقول لك عشان الشكل وعشان شكل اسناني ما يبقاش فيه سن مفقود، ده ما بيكونش احسن حاجه. واحد تاني هيرد عليك ويقول لك بس انا خلعت ضرس خلفي وكده كده مش باين. طيب خلينا نحدد النقاط اللي احنا بتخليها ضروره ان احنا نعوض الاسنان بتركيبات لو فقدنا احد اسناننا. اول حاجه الشكل زي ما قلنا، وده بيأثر بصوره كبيره على نفسيه الشخص وثقته في نفسه وفي ابتسامته. تاني حاجه مخارج الكلام والحروف، لان انت لو فقدت سن امامي بيأثر بصوره كبيره على مخارج الحروف والكلام بالصوره الكامله. ثالث حاجه المضغ، وحتى لو انت خلعت ضرس خلفي بتلاقي نفسك لما بتيجي تاكل على الجنب اللي فيه الضرس المخلوع بقايا الاكل بتتجمع في المكان الفاضي، فانت لا شعوريا بتلاقي نفسك بدات تاكل على الجنب الثاني، ومع الوقت انت بتستهلك الجنب ده وبتظهر فيه مشاكل كتيره. بس كده لا، بيظهر كمان عندك ان يحصل ضمور في العظم في منطقه الضرس المخلوع. يعني ايه؟ يعني العظم بيكش او بيصغر في المنطقه دي، وبالتالي لو حبيت في يوم من الايام انك تعمل زراعه هتضطر انك تعمل الاول زراعه عظم وبعد كده تعمل الزراعه نفسها، وده بيخلي التكلفه مضاعفه عليك. كمان رصة الأسنان بتختلف. يعني إيه؟ الأسنان ساندة على بعضها جنب بعضها كده زي الكتب في المكتبة، لو سحبت كتاب من النص الكتب كلها بتميل على المكان الفاضي. نفس الفكرة لو أنت خلعت ضرس من النص هتلاقي الأسنان ميلت على المكان الفاضي، وده للأسف بيخلق لك فراغات بين الأسنان، وزي ما احنا متفقين إن فراغات بين الأسنان يعني تسوسات جديدة في الأسنان السليمة. برضو إن ده عشان ترجع الأسنان اللي ميلت لمكانها الطبيعي لازم تعمل تقويم، ودي تكلفة إضافية. كمان بيحصل لك إن العضة عندك بتكون غير مريحة في المنطقة دي، وده بيأثر على مفصل الفك بصورة سلبية في المستقبل. معقولة يا دكتور كل ده بيحصل بسبب ان انا خلعت ضرس وما عوضتوش؟ كل المشاكل دي بتظهر للاسف حتى لو على المدى البعيد، بس تبقى عارف ان انت لو ركبت ده هيوفر عليك مشاكل كتيرة جدا. بس انا سمعت يا دكتور ان التركيبات والزراعه وكل العلاجات دي مكلفه جدا. انا النهارده جاي اقترح عليك اقتراح هو حل مؤقت ممكن ما يكونش الجميع بيحبه ولا في دكاتره اسنان كتيره بتقترحه، بس هو هيحل لك المشكله دي ويمنع حركه الاسنان. وهو عباره عن حل بسيط، هو من غير بنج، وتلاقي الدكتور بياخد لك المقاس وبيعمل لك تركيبه متحركه بتركبها وتلبسها على الاقل على مدار اليوم، حتى لو مش هتعرف تستخدمها في الاكل، بس هي بتمنع اي فرصه للاسنان انها تتحرك من مكانها. انا عارف ان الحل ده ممكن يكون غير مستساغ وغير مقبول عند ناس كتيره ان هو يفك ويركب حاجه متحركه، بس زي ما اتفقنا ان هو حل اقتصادي مؤقت بنحل او بنمنع بيه مشكله حركه الاسنان لغايه اما تعوضوا بالتركيبه النهائيه ان شاء الله. باقي اشكال وانواع التركيبات هتكلم عنها ان شاء الله في الفيديو المره الجايه.